يو نو شو الفرق بين المجهول والفشل؟ الخوف من المجهول is fear of unknown. اجهل نتيجة الشيء قبل فعله. أما الفشل لا، الفشل يخاف من الخسارة أو الفشل أو الإحباط. أو شنو هذا العلاقة بينهم؟ إن الخوف من المجهول هو قلب الخوف من الفشل. هذا في شنو؟ إن الناس تشكك في قدراتي. People's opinions of you is their opinions of you. It's not your reality. You build your own reality.